سلام سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد. نروحو نديرو مع بعضياتنا حلوة الطابع ولا الطورنو. هنا عندي كيلة تاع بيض اللي جاتني 6 حبات تاع بيض يكونوا كبار، كيلة السكر عادي ولا سكر glace كيما تبغي نتيا. انا بغيت نخفف على روحي الخدمة، درت سكر مطحون، هذا سكر بودرة. نخلط كلشي مع بعضياتها كما راكم تشوفوا. كما تعرفوا حلوة الطابع اما تجيش بالزبدة، تجي غير بالزيت. زدت عليها قشور البرتقال، ولا عندك قشور الليمون ديري قشور الليمون. bien sûr نضيفو الفانيليا، la vanille، قسم مغرف صغيرة تاع la vanille، ونخلطها. ندرت بال fouet باش يعاونني. وغادي نضيف هذيك الكيله تاع الزيت نتاعي، يعني كلش كيله كيله، ونبدا نخلط كما راكم تشوفوا هنايا. ان شاء الله تعجبكم وصفه اليوم. ما تنساش ديروا j'aime، واللي جديد معايا في القناة نقول له ما تنساش دير abonner وفعل الجرس ليصلك كل جديد ان شاء الله باذن الله. كما كنتوا تشوفوا هنايا خلطت كلش مع بعضياته. هنايا عندي 3 باكيات تاع فرفاره، ونبدا نلم عادي بالفرينه نتاعي. تحصلي على عجينه تكون مسماسكه، ما تكونش طرية وما تكونش طالقه روحها. 3 باكيات تاع فرفره، يعني في كل حبه تاع البيض عندي وحده تاع فرفاره، وحده تاع خميره الحلويات ولا baking powder، يعني 3 تاع خميره الحلويات. ولا من العجينة تاعك طميها بيدك ولا بال fouet كيما تبغي. شوفوا انا كيفاش جاتني طرية، يعني ماشي قاصحة وماشي طرية بزاف. نديرها في sachet ونبدا نطبع معكم. هنا شوفوا كيفاش حليت السمك تاعها، حليتها تقريبا 2 سنتيمتر حتى 3 سنتيمتر، وتبدي تطبعي كيما تبغي بالطابع اللي عندك. شوفوا انا دايرة فوقها sachet باش الحبة نتاعي تجيني هكذاك منتفخه من الفوق، يعني sachet من تحت و sachet من الفوق. ونديرهم في ال plat عادي. درت لهم شوية صفر البيض من فوق، وغادي ندير لهم ديك الحلوة تاع ال vermicelle، انا شريت هذه، تديري اللي تبغي. والنص الاخر غادي ندير لها glaçage ولا الطليه. ال glaçage عندك حبه تاع بيض، مغرف كبيرة تاع زيت، مغرف كبيرة تاع حليب، ومغرف كبيرة تاع عصير الليمون. voilà هذه هي النتيجة. شوفوا هذوك كيفاش طليتهم، درت لهم ديري le goût اللي تبغي نتيا، درت fraise ودرت citron، وهادو درت لهم بيض البيض. شوفوا كيفاش شابين، même تقدري ديري لهم السكر من الفوق. donc ما بقى غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم، سلام، ما تنساوش abonner.